فيديو اليوم رح يكون تحدي اكل، ولكن تحدي اكل بطريقة مختلفة تماما عن اللي احنا كنا بنعمله. تحدي اليوم رح يكون تحدي اكل خفيف بسيط لذيذ جدا. تحدي اليوم رح يكون تحدي الاكل عن طريق الحروف الابجدية. اظن انتم انه هذا الشيء غريب كتير، ما سمعتوا عنه قبل هيك، ولكن فيديو اسطوري وراح يدهشكم. فقبل ما نفوت بالفيديو، انزلوا تحت تشتركوا في القناة واضغطوا على زر ال like، واكتبوا لي تحت رايكم بالمعلق او قصدي المترجم اللفظي تبعنا. يا عايز اعمل هيك وهيك وهيك عم يعمل لي. ففعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شيء جديد، واهم شيء ال like، وفوتوا معنا على الفيديو مشان اشرح لكم شو هو تحدي الاكل بالحروف الابجدية. يلا، راح يكون عندنا هذا الصحن اللي فيه اوراق، حنعمل فيها مثل قرعه، وبكل ورقة مكتوب فيها حرف من حروف اللغة العربية. ايفا مثل ما انتم شايفين حيختار ورقة من هي الاوراق، وبعدين راح يفتحها ويشوف الحرف اللي مكتوب جوا الورقة، وهذا الحرف راح يكون اول حرف من الشيء اللي ايفون لازم ياكله ويخلصه كله. حنضل انا وايفون ناكل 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 لبين ما بطوننا هاي تشبع. ليش؟ لان احنا اليوم كثير جوعانين. فيلا بسرعة خلينا نبدا بالفيديو، والله يستر من الاكلات اللي نحن رح نقابلها، لانه في احرف اصلا غريبة باللغة العربية. ففوتوا معنا بسرعة ويلا نبدا باول حرف. حنبدا هلا بقرعتنا اللذيذة، واللي خلي ايفون هو اللي يبدا فيها، رفقا مني يعني. قرعة دوري الابطال. هلا يطلع لها برشلونة. بايرن ميونخ. انا البايرن. يلا بسم يلا. الله. ضاد. اوه ضاد. معقولة ضفدع؟ والله بتعمليها في محلات بتبيع ضفادع هون كمان. ثانية. المهم انا نقيت ورقتي، وباذن الله تطلع حرف يعني معتاد، الف باء وهيك شغلات. بسم الله. حرف التاء. اوه في شيء، في كتير، في كتير حرف التاء. يلا خلينا نشوف شو اللي طلع لنا. يلا بسم الله. معقولة ضلع، ضلع خروف؟ يا سلام. هلا ببيعك بجيب لك ضلع خروف ايفون. ضلع الخروف ايفون ارخص من ضلع الخروف. هي حكمة مستمتع بالتفاحة. عم بياكلها بتقزز. تقزز. حكمة ما خلص التفاحة، حكمة شفطة تفاحة. يلا نروح للي بعده. يلا ايفون يلا بسرعة، نحن وانت رح تسحب؟ انا؟ ماشي، ما عندي مشكلة. فيكم تسحبوا سوا على فكرة. نسحب سوا؟ يلا. يلا. الإخوة المشتركة. برrrr. لا هي طلعت هاخد. يلا. غشاش. باء. باء. طاء. شو؟ طاء. okay يلا. حرف الطاء جاهز؟ جاهز يلا. ممكن طائر حمام. اوه هاي هي اكلاتنا اللي رسبنت هلا مرة واحدة. فايفان تفضل. بندورة. باء بندورة وطاء طرابيش، هي معروفة بسوريا طرابيش بندورة. وانا صغير كنت المشكلة ما بحب بندورة. ما هذا تحدي، تحدي اكل اسمه. يلا. طب بدي اكل واحدة عادي؟ ما بصير، لا بدك تاكلها كلها. ماما مستغلة هذا تحدي فبتقلي كلها كلها. يلا بدكم تاكلوا. خد ديدي خد. ما بدي. ديدي ما بياكل شيبسيات هيك شغلات. هاي مو شيبسي، هاي بسكوت. يا زلمة. ايفان النقطة بتروح لحكمة، انت بتعرف. طبعا ايفان ما بحب البندورة كتير. طيبة شو بندورة يعني؟ لو كان حكمة كان اكل كيلو بندورة. اكلت ثلاثة. يلا يلا. بدي اكل واحدة بس. على فكرة النقطة الكاملة على الأكل الكامل. على الأكل الكامل ها؟ يعني الصحن بده يخلص. معلش باخذ نص نقطة. أنت رضيان بالنص؟ ماشي. نص على رقم يلا. شو نعطيه نقطة حكمت؟ نص. ايوه. ربع؟ صفر. صفر. ماشي. يعني نحن عم نحكي على الأكل الكامل. وهلا نحن بالجولة الثالثة نوعا ما، فايفون هلا حيسحب، وبعدين اللي حيسحب لي انا حيكون دودي. يلا ايفون اسحب. بسم الله. اسحب وحدة حلوة، ها ماشي؟ يلا اسحب اسحب. يلا خذ، يلا انت كمان، انت كمان بسرعة. هاي ماشي يلا. واو، حرف الواو. حرف الواو. واو، oh my God. حرف الدال. دال؟ وانا واو. okay، دال يلا. واو. الله يستر. يلا. حروف يعني مخرطة. يلا خلينا نشوف شو يا رب دجاج طلع لهم. مشوي. دجاج مشوي يا رب. وهي هي الاغراض اللي حترسبن هلا. اوف اوف، شو رايك ديدي؟ ما بدي. دان شو؟ انت ما حتاكل. يلا احد. okay يا جماعة، اخذنا دانت، ولكن الله يبشر يعني لونه، الله يستر. تمام؟ طبعا دانت كراميل، كراميل. وهون ويندو. يعني دانت الشوكولاتة شو سويت معك يعني؟ ويندوز ما هاي بعرف. شيبسي مصري. يلا يا ايفون لازم نخلصهم كلهم. يا حرام. طعمها حلوة ديدي؟ لا. يلا يا لاني ديدي ما بحبها كرمال هيك عبول. دوقها. حلوة بس حلوة. مسكره بزيادة. اي يلا ده. شمها شمها. طبعا النقطة الكاملة للأكل الكامل لحتى هلا حكمت الرابح. المرابح إيفان. شكله حكمة أيوة. مستمتع. مستمتع. خلصتها. شوفوا حكمت هذا إذا ما هذا لسه ما حبها يعني. مسحها مسح ما شاء الله. يا يلا. حرام. You can't see me ها؟ ايه مو انت اعطيتك واحدة انا الطربيش. الله، خذ انت واحدة، خذ انت واحدة. يلا ايفان خالص ولا شو؟ خذي ماما. شو المنظر؟ شو هالقرف؟ وهلا ايفان حينقي كمان. يلا ايفان. بسم الله. مو انت يعني. يلا يلا افتحوا. بسم الله. سين. سكر. سكر. سين. شو؟ سين في كمية شغلات بحرف السين. مين؟ يلا يلا يلا. يلا بينا. سمك. سمك. وهلا رسمة الشغلات قدامنا بالطاولة، وطلع له سمك تونة وطلع لي مارشميلو. Yes هو healthy بس انا مو healthy. يلا ايفان. ايفان هلا حياكل. شوفوا طبعا قلب واحمر بنفسجي. هي لمين؟ لا لحبيبتي طبعا يعني. بمزح، هي لمتابعين، متابعيني بمثابة حبيبتي، ولكن احلى منها كمان. ليش؟ ما بعرف. استنوا شوفوا هاي الضربة. بتعرفوا هذاك التحدي تبع اللي هو اللي بيحطوا مارشميلو بتمهم وبيحاولوا يحكوا؟ ايفان فهم علي هاي الكلمة، ماشي؟ انت مثلك. It's the one and only Digo Double. حكمة تخبص ليوم التخبيص، مارشميلو على تونة ما بعرف. يلا يلا ايفان يلا. هلا حيخلص وحنرجع لكم بالجديد. حاج حاج يلا. يلا بسم الله. فاء. فاء. فاء ولا قاف؟ طلع لي حرفي حاء. حاء انت. ثواني، هاي فاء ولا قاف؟ ورجيني انا بقول لانه الفاء ما بيكون فاء، هي فاء، هي فاء. فاء فاء وحاء. حاء. فاء. يلا خلونا نشوف شو رح يجيكم. حاء. أنا كحكمة سئمت من هذه الجولة البائسة. وانا كايفان كمان نفس الشيء. شو يعني ما بدكم النقاط؟ أنا أعلن استسلامي عن هي الجولة. لا طيبة. أنا بس. الرجال عطاك على طول. أنا كاره للحديث. راحت النقطة حكمة؟ راح. هاي Okay. هاي دايما بتخسرني. انت ايفان؟ بتخسرني كل تحدي. يلا ايفان. انا شفت واحد بيقول بص يا صاحبي، لو انت بتاكل فلفل مش عايز تحس بيه كله على طول على بق واحد. يلا نشوف بقى، يلا. يا طب تخيل كان في دودة هلا. ايه والله يعني تخيل انه فيها دودة. يا رب هيك ايفون النار تطلع من شكله مو حد كتير. بدك مي؟ ما بعطيك. شو صار لك؟ ايه ولا بدك مي؟ ايه بشرب. حليب، حليب اشرب، اعطيه حليب. حليب؟ لا. لا تتمادى، خبز خبز. لا. تضحك عليها شوبير، يعني تضحك عليها شوبير. مو انت استرجلت؟ على بق واحد. وهلا بعد ما حسبنا النقطة لايفان حنبدا بالجولة الجديدة. يا رب يا رب ناخذ عين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف. حرف القاف. ايفان فاء قاف، ماشي ثنائيات. حرف العين. عين. عين؟ عين. يلا. عين ولا النصر؟ يلا. مثل ما انتم شايفين هلا انا طلع لي العين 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 العين، وايفان طلع له coffee قهوة. يلا. يلا. خلص. سؤال، انا هلا بتعذب مو بفرح، ليش؟ ليش؟ هي اكيد سخنة وانا لسه واكل. لا لا ما هي سخنة. ماشي. ما هي سخنة. يلا. ثواني، اتيكيت شرب القهوة. يلا. فاضي شوية نشرب قهوة في حتة بعيدة، عزمني على نوب. والله دور الناس الاتيكيت ما بتلبقنا. هلا الطيبة يعني؟ ايفان ربح النقطة، برافو. ما اخذتها. وانت شو؟ خلصتها. يلا نروح اللي بعده؟ يلا. يلا. وحرف جديد واكلة جديدة. يلا يا ايفان اصحابي يلا. اقرب شيء حلو. يلا نختار هاي. اخترت انت؟ يلا نفتحها مع بعض. اخذ انا هي. يلا يلا يا رب يا رب يا رب. واحد اثنين. حرف الكاف. حرف الشين. شاورما. يلا خلونا نشوف. تعال بسرعة يلا. كاف كباب. كاف كباب. يلا يلا. مثل ما انتم شايفين يا جماعة هاي هي خدها. ايه؟ خدها. هي هي اغراضنا. انا طلع لي شين شويبس وكاف كيك. مو اي كيك، كيك باللوتس. اللوتس. اللوتس. نجيب حته بالله عليك. كل واحد والنبي لا تجيب جيب. كل واحد وغرضه. بعطيك شفطه وانت اعطيني قطعه. لا. يا سلام. حكمت انت شوف لي هذا. هي البسكوتة من كتر ما لازقة شوف فيها طعمة قهوة كريم شانتيه طعمها. ما نجيب حته. لا. فبس يعني انتهت الجولات بالتعادل ما بيننا انا وايفان. حب هيك تحدي خفيف بسيط لذيذ سويناه معكم. اذا عجبكم الفيديو وعجبكم الفكره، طبعا نحن طبقنا واحده مثلها، عملنا طبخات بس شو عن طريق الحروف. حطلع لكم اياها بحرف ال I، حتشوفوها بفيديو اسطوري، انصحكم تروحوا تشوفوه. فاذا عجبكم الفيديو تنسوا تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر ال like وشيروا الفيديو وتكتبوا تعليقاتكم الحلوه. وهلا صار فيني اقول سلام. سلام.